السلام عليكم، مرحبا بكم مجددا في قناتكم مطبخ وفاء. نتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. تهيتي الحريره وما فيك اللي يوقف بزاف في الكوزينه، اجي نحضروا جميع هذه الوصفه. هذه كتجيب مذاق الحريره، كتجيب بنينه وفيسا كتوجد واكيد صحيه اكثر. كناخذ واحد الطنجره كندير فيها واحد الخليط ما بين زيت العاديه وزيت الزيتون، واحد الكميه قليله. كنضيف واحد القطع ديال صدر الدجاج اولا صدر ديال الداند على حسب المتوفر، كما ممكن ديروا اللحم. كنضيف واحد شويه ديال الملح وبزار، وكنديو اللدان ديالنا باش يتشحر. وفي واحد الطحان كهربائي غادي نوضع واحد البصله متوسطه على هذا الشكل. كنضيفوا واحد الريس ديال الثوم اختياري. بالنسبه للثوم كنضيفوه الا درنا دجاج ولا لداند، الا درتو اللحم ما يحتاج. كنضيف عليهم واحد الكميه ديال الماء وكنطحنوا كلشي مزيان مزيان. بعد ما كيتطحن كيولي لي على هذا الشكل، كناخذوا شويه ديال الربيع. عندي هنايا شويه ديال الكرافس وخليط ما بين القزبر والمعدنوس. كنقطعهم على هذا الشكل غير باش نساعدوا المولينيكس ديالنا يطحنوا مزيان. كنضيفوا الربيع ديالنا على البصله والثومه، وكنزيدوا واحد الكميه ديال الماء اللي غادي يطحن لي هذا الربيع. هذه المرحله هذه حاولوا ما تطحنوش بزاف الربيع باش ما يطلق ليناش داك اللون الاخضر. هذا هو اللدان ديالنا. من بعد ما تشحر كنضيفوا عليه هذاك الخليط ديال البصله والثومه والربيع. وهنايا غادي نضيف واحد العلبه من الطماطم اولا ديال المطيشه هذيك اللي طيبت معكم. غادي نخلي لكم اللين ديالها في صندوق الوصف. هاد المطيشه هذه كانت من ضمن التحضيرات ديال رمضان، الصراحه نفعتني بزاف. بها كنت ندير الحريره وبها غادي ندير حتى هاد الوصفه. واللي ما عندهمش هاد المطيشه هذه ممكن تحضروها من اول وجديد. تاخذوا واحد 3 ولا 4 ديال المطيشات يكونوا متوسطين، يكونوا طايبين مزيان الاحسن. كتغسلوهم وتقطعوهم على 4، نقيوهم من الزريعه وديروهم في واحد الكاسرونه، تضيفوا لهم واحد شويه ديال الملح وبزار، وكتحطوها على النار تغطيوها وتخليوها طيب على خاطرها. بعد ما كطيب كطحنوها وتصفيوها وكتخدموها عادي. هنايا كنضيف الكميه الكافيه ديال الملح، واحد شويه ديال الخرقوم وسكينجبير، واحد نص معلقه ديال راس الحانوت، شويه ديال الحلبه ممكن تستغناو عليها الا ما كتعجبكمش. كنضيف هنايا واحد الضمه ديال السمن وحده ديال زعفران شاره. كنخلطوا كلشي مزيان وكنردوها فوق النار باش طيب. هنايا من بعد ما ديك المطيشه دابت والخليط ديالي غلى على هذا الشكل، كنضيف الماء يكون غليان باش نسرعوا العمليه. وكندوز باش نحضر الشيشه. عندي هنا واحد الزلافه عامره بالنسبه لواحد 6 يطرو 7 يطرو ديال الماء. حاولوا نغسلوها مزيان من داك النشا ديالها حتى كيولي اللون ديال الماء على هذا الشكل، وكنصفيوها. عندي هنا واحد نص معلقه كبيره ديال مركز الطماطم ممكن تستغناو عليها. كنخفوها بشويه ديال الماء وكنضيفوا هاد الشيشه او مطيشه على الطنجره ديالنا. صدقوني هاد الوصفه هذه كتجيب بنينه بزاف، كتجيب مذاق ديال الحريره، وكما معروف على الشيشه هي راه صحيه 100% وفيسا كتوجد. هنايا من بعد ما فاتت واحد 20 دقيقه حتى نص ساعه كتكون طايبه. كنضيفوا لها واحد معلقه صغيره ديال السمن اولا ديال الزبده بلديه. هاد الاضافه هذه كتعطي واحد البنه خطيره، لا سواء في الحريره ولا في هاد الشيشه كتجي ولا اروع. كنخلطوها من بعد ما كتذوب كنخليوها تغلي واحد 5 دقائق وكتقدموها بصحه وراحه. وكيكون هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. نتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. شاركوه مع الاهل والاصدقاء باش تعم الفائده. تبقاو على خير.